Beaucoup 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 mieux، الحمد لله. مازال عندي نفاخ malheureusement، مازلت هكا منفوخه بكلي في كرشي، ساعة على ساعة تدقني هكا دقه نتاع وجاعه، لكن principalement الحق، لحظه، الحق نتاع ربي تسرحت تسرحت، الحمد لله en tout cas. donc لكن هذا ما يمنعش، قال لي طبيبي تبعد على stress، تبعد على كل حاجة تنرفزك، surtout que انا c'est héréditaire، معناها ما يتنحاوش اللي عندي هذوما. En tout cas، long story short، انا اليوم j'ai décidé باش نكمل في ال détente نتاعي. توا باش نمشي نهبط نعمل massage relaxant. Je sais pas qu'est-ce que je peux faire après، لكن c'est sûr، ce qui est sûr sûr sûr، اللي من بعد نحب نمشي نتكا au bord de la piscine، au bord de la plage، question de me détendre و question de اني هكا نرتاح و je fais rien entre parenthèses، فهمتوا؟ كهو. j'ai quelques activités de planifiées pour la semaine، معناها في الايامات القليلة القادمة هكا باش نعملهم. Donc j'ai hâte à ça، تشوفوهم هكا شوية شوية شويه. Découverte، فما بلاصة نحب نمشي لها نتاع كراهب، ils collectionnent les voitures معناها وكل شيء، donc نحب نمشي لها. En tout cas هكا عندي برشا حاجه، نحب نمشي لجرجيس، نحب نمشي exactement، plus précisément لسانغو، question de نتفكر شوية memories memories. هذاك هو يا جماعة الخير، ما عليكم كان الخير. تو باش نمشي نهبط نمشي نعمل massage. Hello hello hello، ما جيتكمش ولا جيتكم، والله ما نعرف، ما ندري. توا خارجه، نستنى في هدى باش تجيني تتعدى، باش نمشيو مع بعضنا، باش تهزني لحومة السوق، حومة السوق، عايش حومة السوق. كا هذاك ال programme نتاع الليله، le programme du soir. Bonsoir. وجيعة، bon هاي رجعت وجعتني شوية توا bizarrement. معناها لازم معايا ساكي هذا juste باش نحط فيه برشا دبش. Je disais bizarrement وجعتني شويه، رجعت توا وجعتني شويه. ان شاء الله هذيك اخر البيس. Déjà عينيا محوقه كنت تراو فيها، كنت تراو فيها عينيا محوقه. نخرج بيكم نوريكم شوية l'hôtel زاده. L'outfit، لابسه Zara هذايا Shein، وفي ساقية Tory Burch. En fait هودي عرفني عليها من غير ما نقول شكون الاسم، اما مولاي لنا. Donc هي باش تخرج تدور بيا، في بالو جاية مع راجلي مولاي لنا. قلت له راني وحدي، قال لي عليه وحدك؟ قلت له نعمل في me time. راجلي هو اللي بعثني نعمل me time، يعرفني واحد نهبل، كي ال social quota نتاعي تطلع على الاخر ندخل بعضي، donc هو اللي بعثني. كهو. Donc قال لي خل تخرج معاه، تخرج وحدك اليوم تسوق كل شيء. Donc هاني هما جريبه اصلا، donc هاني باش نخرج انا وياها. L'hôtel قاعدة في Radisson Blu كان قلت لكم، très très calme، service magnifique. انا ملي جيت انا نعمل في room service باش ما نقلقش روحي وما نتعبش روحي وما نتحركش برشا. Donc voilà، محلاه l'hôtel، très chaleureux، il vaut الفلوس نتاعو برجولية. نظيف، les chambres كيما وريتكم، je pense وريتكم، ياسر مزيانين، ياسر محليهم، ياسر classe. نوريكم شوية هوني، شوف انا ياسر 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 مزيانه l'architecture نتاعهم. Donc c'est ça qui est ça. غدوة normalement عندي programme lever de soleil باش نمشي، عندي quelques reels في مخي نحب نعملهم. Donc le programme هيك نتاع غدوة، باش نمشي مع رحيم، و ماذا بيا زادا نمشي نتصور بالدرون يا جماعة. نعرف اللي احنا interdit في تونس، ما بس فما حاجات نجمو باش نتسلفو درون من عند شكون باش رحيم يصورني بها. كها c'est ça. اوريكم ال outfit اللي دخلتوني هاك شفتو. هزيت الساكيلة باش نحط فيه كاميرا فازت كبيرة، ما باش نحي sinon. الأخت فاضلة. شكون اللي كان فيا؟ مولا لنا. Oh. تبارك الله. اي جاتني باش توريني جربه. الجربه نتاعنا. الجربه نتاعي. قالت لي وين تحب تمشي؟ قلت لها نمشي للجربه. قالت لي هات في الجربه. قلت لها مش الجربه نتاعي انا، ال touristes الجربه نتاعكم انتوما نتاعهم. اي حاجة نحب نشوف حال ال touristes، ما نحب نشوف شوية من فاز ال touristes راه. ايه كلها touristes، حتى احنا touristes عايش اختي، ما يغركش المظاهر، احنا في الصيف touristes رانا. شوكا الدنيا وشوكا الحاجات اللي لبستهم وشوكا الانيقه واللبقه والرشاقه. وانا بيشوفوا لي هذا، شوفوا هو انا عادي نقحفولها. اي مكتوب عليه جربيه، المشكلة normal. شنو المشكل؟ نولي جربيه انا نتحول، حتى انا عندي فلسه كيف. شو ما بانوش يقتل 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 magnifique. يا لله على حودي حسيلو. وعندها كرهبة فرد عمر هي وهي. فضحينا. تشاو تما عليكم الجربه نتاعهم بعد. عشان هاي bonjour، قول bonjour الحايم. احنا قطاو 6 متاع الصباح. شو وين؟ شو البلاصة محلاها؟ نوريها لكم. هذه اسمها الساقية، اللاجونة. هذه اللاجونة باش نمشيو للساقية بالخيل كي يجي الحصان. كان جيم الراجل. شنو باش نعملوا اليوم الحايم؟ باش نصوروا حاجة. نعم 66 كيف الحايم ولا 50,000 في الانستغرام يا جماعة. oui oui تنحطلكم chaîne YouTube نتاعو زاد عنده 2000 غادي. ياسر ياسر مزيان. نشرب في قهوتي، ما نعرفش كيفاش جاني ال courage باش نقوم 4 غير 5 غير درج حسيلو. اما كي تشوف هكايا ça vaut la peine. Je vous laisse admirer يا جماعة. البلاصة هذه برد اغير. شو ما بنها شو العباد يعوموا من 7 تاع الصباح يا جماعة. العباد قاعدين يعوموا. احنا باش نتصوروا غادي في الناظور. هاكم شو اسمهم؟ هذيك هاو اللي قالوا الحي كيما jeu هي تسكانيهم. OK فما برشا في جربه تسكانيهم تطلع score في العالم الكل موجودة. وموجودة في جربة كعبة. لا مش كعبة، برشا فما. كل واحدة وال score نتاعها، واحدة 50 واحدة 100، ال jeu يخرج كل عنده. ياسر حاسي رح تعدينا على قنطرة احنا باش وصلنا لهنا. هذا قال لكم برد اغير تركتبها لكم. ياسر بنينا البلاصة. Baby, you don't know what you do to me. Between me and you. احنا توا في الحارة الصغيرة AKA جربة hood. انا je préfère الحارة الصغيرة و je préfère نقول جربة مش الجربة. هذا نوريكم، نتبعك انا، نتبعك ال guide نتاعنا اليوم. guide ولا مش guide؟ احسن guide. اي j'adore. انا باش حتى ناخذ لي طربوشه، زيد ناخذ طربوشه هما بنها. شو ياسر حلو. السلام عليكم. هذه انا في بالك تعرفها الفازة نتاعي هذه اللي انا شو اسمه هو الليموجي شوي. ريت احنا اول حروف العربية بالفرنسي هذوما البربر اول حرف من الحروف نتاعهم. هذا ازول يعني السلام. تحكي امازيغي شوية كيما مغرفه هما هنا مثلا مغرفه يقولوا لهم بغنجيه. عاود تفسرها. ريت احنا اول حرف عندنا في الحروف العربية بالفرنسي هذوما البربر اول حرف نتاعهم ازول يعني السلام. السلام. وفما زالوا وحدين برشا يحكوا مازالوا بالامازيغيه كيما المغاربة يقولوها غنجيه. كيما حاجة اخرى؟ برشا حاجات كيما قول لي شنو حالك لاباس صعيبة. هما حروفهم كلمات معناها؟ ايه هما حروفهم حرف نتاعهم كيما الصين مثلا حرف بركة هيك عنده معنى كلمة كاملة. OK. هما حتى ما كان. OK. وهذه لبسه جربيه كيفاش تلبس سفساري من 1 ل 9. OK ما ريتهاش. والله ما شاء الله عليك. لا والله تبارك الله عليه. تبارك الله عليه. الجيل الصاعد. والله courage. بالحق exemple. والله يعطيه الصحة. لا معناها ويقرا ويفهم ويتمعن. اي مش هيك اللي بلفت عجبني. اي فاهم باش قاعد يعمل. من الحق مش يبلفت. انا ياسر قريبة. non بعده. قلت لكم مش هكا اللي يبلفت باش تحكي فلوس بالحق تبارك الله عليه فاهم فاش قاعد يحكي، ظاهر متمكن من حاجة. السلام عليكم. هكا من الحاجة اللي قاعد يقول فيها تبارك الله عليه. هذيك الخمس لا مادة فاطمة. ايوا على مادة فاطمة. وهذا الاسم. يا عايش يا خويا يا ربي محليلي زينو. هذه موزايك 3 artistes جو باش عملوا هذه. هذه ريتو. هذا مثلا هذا غام والواحد هنا في الريز يعملوا فاتح. وهذا كان السكرتير بتاع ال synagogue قبل الغريب. قديم ياسر. ينفخ عليهم يكونوا امنيات فهمتي؟ OK. وبعد ما يكملوا يطفوهم يعاودوا يهزوا نتاعينهم يرجعوهم في الباكو تافين وهكا سي تقعد مباركة عام كامل. OK. ومن غادي تشري عظمه normal. من غادي تشري عظمه تكتب عليها شنية، يعني يكتبوا عليها شنية امنياتهم، مثلا مرأة تحب تجيب صغار ولا يحب يعرس ولا عنده شكون يحب يفرح ولا حاجة، يكتبهم ويخليها غادي في ال cave هكا. هكا باب يتحل. بسم الله. هذا يتحل période الغريبة. OK. مو مسكر. مسكر. يحلوه période الغريبة وهيك يحطوا غادي بلاصة العظام، راهو كي تحل تلقى كان عظام. برشا عظام. OK. وعلاش يحطوا غادي؟ خاطر هذه اقرب بلاصة يقولوا للحجر اللي هو بنين فوق الغريبة. الغريبة هي اقدم حاجة. OK. وهيك des cartes postales. هذا هني يحطوا الشمع، هيك الزيت نتاع الشمع والتوراة نتاعهم وكل شيء محطوطة هنا في البلاصة هذه. OK. Déjà عندي فيديو تنوريك. وريه. رد بالك رد بالك عارق راك. هذا يطلع فيه كما نقولوا الامام نتاعهم الردي اللي هو سموه ويبدا يقرا وهذوما اش معناها ما تعرفش؟ هذم سلام لاباس. هذم مش معناها نسيتهم. لا لا هذم العباد يعني كيما في نتاع كيما في المنارة. كيما المنارة. ايه قلت لك نسيتهم خاطر نتفكر نسيت. المنارة اللي جات صورها. المنارة هي يعملوها في الغريبة اللي هي كيما منارة هكا على زوز عجالي يعلقوا فيها كيما هذا يستبركوا بهم معناها. انت تجي تعلق على الاخر يجي على قليل تولي هيك في الاخر. OK. بعدين بعد ما يكملوا في الاخر يبداو تعيشوهم وتخليها عندك وحاجه. OK. عاداتهم وتقاليدهم هذا الكل يا جماعة. كل دين وعاداته، كل دين وتقاليده، كل إنسان وكيفاش يشوف. أهلا وسهلا يا جماعة الخير. توا روحت، ما عندي شوية من اللي روحت. تعدى نهار يعمل 66 كيف، محليها بلادنا، محليها جربة. بالحق من احلى ما ريت، من اعز ما ريت، من اللي تحبوا انتوما الكل والله. ياسر بنينا بلادنا، ان شاء الله نتمنى ان نحافظوا عليها بالحق، خاطر برشا وسخ زاده، برشا عباد قاعدة تطيش. و خسارة وكاو بالحق خسارة. هكا الطفل قدو ما شفتوه محليه يعمل 66 كيف، راهو من اعز ما ريت. Une découverte pour moi هكا في جربه، vraiment une découverte ولمحه صغيرة على الجيل الجديد شنو يستنى فيه. محليه بالحق، كان الكلهم يطلعوا في التربية هذيك وفي حب البلاد بالتاريخ، تحسوا ياسر مغروم بجربه، و surtout الحارة الصغيرة والجربه هود ياسر مغروم بها. هذوكم هما، هذوكم وجهنا الجديد بالحق، هذوكم هما وجهنا الجديد وكا محليهم، محليها تونس بهم هما. هبطت لكم des reels وهبطت لكم تصاور، شو عجبوكم، شو عملتوا عليهم جو. مازال الشيء حق، مازال قديش فرحانة، قديش فرحانة بجربه، قديش فرحانة بعبادها، قديش فرحانة بناسها، قديش نحس في روحي تعبه ومريضه شوية كأني. تحير عليا جنبي اليمين الكل، ما هي مستحيل تكون مسرانه زايدة، خايفة juste تبدا هكا حجرة في المحاجة ولا سبحان الله. والله بالحق خايفة شوية من المرضى هذيك معناها، خاطر وجيعة ظهري اليوم مش normal، بالرغم اللي تعبت اليوم الحق، سقت برشا، ما ارتحتش بالكدا، ما رقدتش، مش قاعدة نشبع بالنوم. كنت غدوة باش كان سهل عليا باش نمشي للبطاحة 5 متاع الصباح، نحكي انا والمسيو قال لي برجولية فك عليك معناها، قال لي sincèrement ماذا بيك تقعد ترتاح في خير ربي شوية باش تلقى باش تقاوم. surtout غدوة عندي 3 تصوير، غدوة عندي شعري وعندي كرهبه نتاع collection ات لقيتها مذومه في جربه، وعندي نحب نصور مع الخيل في ال coucher de soleil. Donc غدوه نهاير معبي فهمتو. Donc خيرنيش يظهر لي نصبح راقده حتىش اللي بدني يقومني منه، voilà لازم بدني يقول لي c'est bon انا ما عادش عيني بالنوم تنجمي تقومي كها. C'est ça qui est ça. تو نمشيو نرقدو ان شاء الله ربي يفرج عليا وغدوه نصبح خير وكها. مسكين رقد عليا يصبح عليا، مازال يجيب في matériel و. مازال عندنا نعرفش البارح قلت لكم ولا لا، مازال عندنا 3 shots اليوم ان شاء الله نكملوهم ونروح. حسيتو plus tourisme الجربه اللي عملته مش فترة راحة، قلت لكم 200 في الجنة. مشكلة في الباب هذا هاي تسكر مريقه. رقدت بجاه ربي، الراحة في الجنة. Bonjour والله تعبت ما داريت. اش قولك انا معايا الراحة في الجنة بالحق. هذا انت تتصور اللي هذه انا حياتي العادية؟ لا impossible، اقسم بالله. ساعة تونس هكا في 5 في 6 كي نبدا في تونس، ما نقول هذه حياتي العادية. حتى راجلي يقول لي c'est pas normal. صبر هو من ناحية ربي صبروا. امبارح كلمته وقلت له il faut rajouter une nuit في راديسون، قال لي جونيتي، قال لي علاش مانيش surprise، علاش مانيش surpris، خاطر كان عارف الحاجة اللي باش تصير. Exactement. عاد في بالي طفيني، قمت اليوم نلقاه مسكين زادني الليلة. يرحم والدي كهو ما كملنيش ما خلطنيش، هذاك هو انا محليها جربه. ماهيش نتاع 3 ايام، ماهيش نتاع نهارين. لي جملة هو réellement انا عديتها كان نهارين على الاقل باش تعمل اللي نعملوا فيه احنا في نهارين و3 ايام الاخرين واحد ينبسط يتفرج، خاطر rythme ياسر يمين يسار. على اليسار à gauche à gauche، خاطر بلادي ياسر ياسر مزيانه، ياسر فيها مطرة وياسر فيها ما تتفرهد، وتنجم راك تتفرهد وترتاح فيها carrément. انا لا غالب انا شمتة في روحي، انا دايما ورايا دعا الشر. ان شاء الله. جربة يا جماعة كانت ياسر بنينة، ياسر بنة وياسر محليها. خسارة ما كانش عندي أكثر تصاور من هكا وأكثر فيديوهات من هكا، وخسارة ضاعولي زاد الفيديوهات. إن شاء الله شفتوا جربة مزيانة، جربة بنينة، جربة حنينة، تونس مزيانة، تونس بنينة. بالحق بلادنا ياسر محليها، غير الله غالب عبادها ما همش à la hauteur، مش forcément à la hauteur. En tout cas ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، وان شاء الله تكونوا عملتوا عليه جو وشختوا عليه كما انا شخت عليه، ونتقابلوا بقدرة ربي في الفيديو الجاي. ونبوسكم بوسه كبيرة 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 في كبر محبتي في تونس.